سالو ميزاليف. في هاد لا فيديو غادي يكون بدل على لي فيديو السابقين. دونك هنا غادي نشوفوا كيفاش لا بغيتي تكتب انشاء، لا بغيتي تقول يعني تكتب هاد بالخصوص كتابه من غير انك تهضر، ولكن بالخصوص الكتابه. يعني دابا القرايه قربات، بزاف لي نيفو كاين الانشاءات. دونك لا بغيتي تكتب شنو خصك دير؟ يعني كتبغي تفكر، ما عندكش باجاج في راسك، باغي تقول جمله هي في راسك ولكن ما عارفش الكلمات بالفرنسي، يعني ما عندكش فوكابيلير اللي تستعملوها تهضر به. دونك اول حاجه واهم حاجه، شفنا اهم الافعال واشهر الافعال اللي كتستعمل واللي كتستعمل بكثره في الانشاءات اللي نتا تهضر بها هكا اوغالمون، ولكن حتى في الانشاء. دونك فعل عطاكم الفيرب وشنو هو بالعربيه، نشرحوا تشوفوه حتى في اكزامبل. يعني كل فيرب عطيها لكم دايره في جمله، يعني باش تشوفوا كيفاش كيتكتب في جمله كتاخذ فكره. يعني كتجيك ساهله انت تعبر بجمله اخرى، كتبدل هذه الكلمه مع هذه الكلمه. دونك ضروري خصك تكتسب بزاف ديال لي فيرب وبزاف لي فوكابولير منها باش تقدر تهضر. خصوصا انني ركبت هاد الافعال كلهم في جمل كتشوفهم كيفاش، يعني منها كتستافد من الفعل وكتستافد من الجمل، حتى الجمله كنشرحها فيها وكل جمله فيها فوكابولير جديد، يعني كتجمع بزاف المعلومات. on va commencer. لو فيرب بروفيتي يعني كنقصدو به يعني نتهز، يعني عنده السلبيات، يعني كتقصد به هضره سلبيه ايجابيه ولا كتستافد من شي حاجه. يعني اكزامبل، يعني كل فيرب هنا كتشوفوا الاكزامبل. الى بروفيتي لوكازيون يعني استفاد من لوكازيون ولا اغتنم الفرصه ولا انتهز مثلا في الطريقه السلبيه. يعني شي واحد كيبروفيتي يعني كينتهز الفرصه، هنا كنقصدوا بها حاجه سلبيه، ولكن كيستافد حاجه ايجابيه. دونك فيرب غتحتاج انك تستعمل هاد الفيرب بزاف كنهضروا به. décrire وصفه exemple، يعني cet auteur décrit bien. هاد الاوتور هذا، هاد الكاتب هذا décrit bien كيوصف مزيان. دونك هاد الافعال هادو ضروري تكونوا عارفين كل فيرب بالعربيه وما كافياش، وتشوف كيفاش كيتركب في جمله باش ديك الجمله كتبقى في بالك. هي اللي غتبغي تكتب انشاء عندك بزاف الافعال، اذا داك الافعال كتجمعهم كتخدم بهم جمل. ما كاينش اللي غيخليك تعلم الانشاء من غير الجمل. يعني الافعال خصك تكون كتعرف الافعال. دابا انت بغيت تكتب واحد الحاجه واحد الفعل وما عرفتيش شنو كيعني بالعربيه، دونك خصك تعرفو وتعرف شنو كيفاش يتركب في الجمله، فوقاش تستعملوه. حيت اي فيرب ما عندوش غير معنى واحد، ممكن ان نستعملوه بزاف ديال السياقات. بريتي هي كيسلف، يعيرو يعني كتسلف شي حاجه. دونك هاد الفيرب هذا تا هو كنستعملوه بكثره، كتقول شي واحد سلفني غنسلفك. دونك هنا اكزامبل، جو تو بريت ما فواتور يعني غنسلفك الطوموبيل ديالي. جو تو يعني كنخص باش شخص لي اونفاس معايا. هنا بافاردي يعني يترتر الهضره بزاف. لي دو فام غيي اي بافاردي يعني كيضحكوا وكي بافاردي يعني كيهضروا هضره ترتره بزاف. سويتي يتمنى، يعني كتبغي تمنى لشي واحد كتقول له جو تو سويت، يعني انت كتهضر مع داك الشخص. دونك جو تو سويت لا ريوسيت، كنتمنى ليك لا ريوسيت النجاح. jouer يلعبوا. l'enfant a besoin de jouer. l'enfant a besoin هي محتاج يلعب. de jouer. ها انت هنا في هذه الجمله هذه استفدت من كلمه besoin. انت محتاج شي حاجه كتقول جي besoin de وكتعطي الفيرب، يعني كتعطي الفيرب. هنا كل حاجه قلتها بالعربيه خصك تقيدها، راه الفرنسي ما غاديش تعلم ليها الا بقيتي غير كتشوف فيها، ضروري من انك تكتب وتقيد. résider يقيم يعني كيسكن. جو ريزيد دون اون بيل ميزون يعني كنسكن في دار زوينه. بيل ميزون يعني من غير ابيتي. هنا جو ريزيدي دونك هذه لونغ سوتوني. تورني يعني كيدور. جو تورن لا باج، هذه في القسم كتستعمل. تورني لا باج يعني دور الصفحه. انت كدور الصفحه كتقول جو تورن لا باج، وتقدر تستعملوه بزاف السياقات هذا لو فيرب. كونسيي نصح. conseiller نصحة. exemple je te conseille d'aller à l'école، كنصحك تمشي للمدرسة. je te conseille، je te يعني كنهضر مع toi. je te conseille. oublier نسى. j'ai oublié mes clés، نسيت mes clés سوارت ديالي المفاتيح. j'ai oublié mes clés. يربطو اتاشي كتربط، وهذا الفيرب هذا كنستعملوه في اتاشي. اي حاجه كتربط كتستعملها، وكتستعمل حتى ما بين الانسان. جاتاش مي لاسي يعني هما السيور ديال الصباط. جاتاش يعني كنربطهم، كنربط السيوره ديالي. غتهضر انت مع شي واحد تقول له اتاش تي لاسي. كومونسي بدأ.
Elle commence à pleuvoir يعني بدات كتصب يعني la pluie كتمطر. Elle commence à pleuvoir. Pleuvoir يعني le verbe entendre سمع. J'ai entendu le bruit. هنا le verbe entendre مصرف في الباسي كومبوزي. دونك البارتيسيب باسي ديال le verbe entendu يعني كتبقى u. هذا verbe troisième groupe. J'ai entendu le bruit. سمعت صداع. دونك هنا الفيرب تقدر تبدل الضمير تقول هو سمع صداع حنا سمعنا صداع. المهم كيبقى لك شي حاجه خفيفه كتبدلها. féliciter هنأ. je te félicite. أهنئك. je te félicite. encourager شجع. exemple le professeur encourage. شجع التلاميذ ديالو ولا تقول هو شجعني. il دونك ضروري تتبدلي الضمير. دونك هنا لو بروفيسور انكوراج سي زيليف ولا il m'encourage. organiser نظم لي زيليف organise une fête. التلاميذ organise نظموا حفله une fête. فتح ouvrir j'ouvre la porte. فتح الباب هو il ouvre la porte. دونك هنا مصرف فاش هاد لو فيرب j'ouvre دابا في لو بريزون. هاد لو فيرب ouvrir troisième groupe واخا عنده er. réviser راجع. je révise mes leçons. je révise mes leçons. عندك شي ورقه ديال الدواء شي فاكتوره شي حاجه كتقول انا كنراجعهم يعني ماشي ضروري كتقراهم ولكن كتفيريفي كتقول فيريفي réviser. je pensais. احمد ne dit jamais ce qu'il pense. احمد ne dit ما كيقول jamais ابدا ما كيقولش مره ce qu'il pense شنو كيظن يعني شي personne discrète يعني كتوم. sourire ابتسامة. la chance me sourit يعني الحظ ابتسم لي يعني الحظ عندي الزهر الحظ ضحك ليا. دونك la chance me sourit. je me sens pas à l'aise. هنا le verbe sentir يعني كنحس وحسو. sentir حتى هو troisième groupe. je me sens كنصرفو je me sens tu te sens اللي كتهضر مع شي شخص انت كتحس براسك tu te sens pas à l'aise. regarder شاهد. je regarde les infos كنشوف les infos يعني الأخبار. autoriser رخصة يعني عطاك l'autorisation الرخصة. mon père m'autorise d'aller au cinéma. رخص ليا كتعود عليا m'autorise d'aller au cinéma نمشي للسينما. chercher exemple je vais chercher un médecin. غادا نقلب على médecin يعني غادا نمشي نقلب باش تبحث عليه هو تالف كاين كنقصد بها يعني انت مريض تمشي تقلب على الطبيب. je vais chercher un médecin. donc réserver كيحجز. je veux réserver une chambre. تمشي للاوتيل شي حاجه كتقول بغيت réserver une chambre une table المهم كتريزيرفي اي حاجه. exagérer يبالغ كيبالغ. elle a exagéré un peu يعني زاد فيه. يبالغ يعني زاد فيه تقول شي واحد زدتي فيه شويه. tu as هنا elle tu as كتبدلي الضمير على حسب الشخص اللي كتهضر معاه ولا اللي عليه. lancer دونك راه كترمي يلقي يعني كترمي شي حاجه. je lance des pierres يعني كنرمي الحجر. je lance. fêter يحتفلون. il a fêté son anniversaire كيحتفل بعيد ميلاده. il a fêté son anniversaire verbe de premier groupe ولا j'ai كتهضر على راسك j'ai fêté انا احتفلت بعيد ميلادي. exprimer يعبرون. j'exprime mes idées كنعبر على الافكار ديالي. j'exprime mes idées. déguster دونك هنا كتذوق شي حاجه. je déguste la soupe يعني كنذوق لا سوب. contrôler يراقب. la mère contrôle ses enfants يعني كتراقب الولاد ديالها. كل فيرب راه كيستعمل في بزاف السياقات هذا لو فيرب contrôler. informer je dois vous informer quelque chose بغيت نخبرك بشي حاجه. je dois يجب le verbe devoir. je dois vous informer quelque chose. يكمل أو يستمر continuer. je continue mes études à l'université يعني كنكمل الدراسة ديالي في الجامعة. monter يعني تطلع صعدة. exemple je suis monté à l'arbre أنا طلعت للشجرة. ولا قلت j'ai monté يعني أنا طلعت شي حاجة. j'ai monté mes valises. le verbe كتستعمل مع l'auxiliaire être و avoir في الباسي كومبوزي على حسب.
لاكسيون اللي كانت انت اللي عديرها راه الافوار لكن اللي كنتي انت طلعتي شي حاجه كنستعملوها حتى في ديسوند. ليسي جو ليس مون ساك ا لا ميزون. جو ليس كنترك واحد الحاجه ولا تزوج واحد بعيد مني، يعني هي بعيد مني ماشي تراكا يتركني. ليس موا ترونكيل يعني قلب عليا. كيتي الى كيتي سا شومبر يعني غادر شومبر ديالو. دونك هاد لو فيرب كيتي نتوما ديجا عارفينو بزاف. كيتي لو جروب دونك الى كيتي يعني غادر خلى شي حاجه تركها. اوغمونتي يزيدني شي حاجه كتزايد. لو ديريكتور اوغمونت لي سالير زاد في لي سالير. لو ديريكتور اوغمونت يعني طلع زاد في السالير ماشي اوغمونت شي حاجه كتزايد. écrire j'ai écrit une lettre. présenter قدامه exemple maman je te présente mon ami يعني هنا كنقدم ليك mon ami الصديق ديالي. je te présente كنقدم. ولا انت عندك شي حاجه كتقول انا je me présente وكتقول سميتي. هاد الفيرب كنستعملوه في بزاف د الحاجات ملي تخدم راسك. je me présente j'ai acheté les fournitures scolaires. aider je suis d'accord pour t'aider انا موافق باش نساعدك. pour aider toi داك طوا الاخر كنرجعو لقدام تي apostrophe يعني تو. ابتعد s'éloigner éloigner cette chaise du feu. بعد هاد الكرسي هذا من العافيه. chaise يعني كرسي. se réveiller استيقظ. je me réveille tôt. دونك هذا فيرب برونومينال ديما كتكون فيه داك سو. دونك je me réveille tu te réveilles il se réveille nous nous réveillons vous vous réveillez il se réveille. se tromper حتى هو فيرب برونومينال وهنا عندنا فاش في الباسي كومبوزي يعني كونجوغيزون ديالو مختلف. cette chanteur s'est trompé يعني خطا غلط. كان كيغني وغلط في شي حاجه كتقول ترومبي. غلطتي انت في الطريق كتقول ترومبي خطاتي في شي حاجه كتستعملها. سو بروموني يتجول. جو مو برومين دون لا فوري كان يعني كنتجول في الغابه كنتسارى في لا فوري. سو سوفونير يتذكر. جو مو سوفيان يعني كنتذكر كي ما دوني سو ليفر. جو مو سوفيان تا هو فيرب برونومينال. جو مو سوفيان كي ما دوني سو ليفر. s'approcher هي اقترب. approche-toi de moi يعني قرب ليا. approche-toi de moi donc هذا verbe pronominal. se dépêcher pronominal يعني فيه se. la nuit va tomber on doit se dépêcher. الليل غيطيح خصنا نزربو خصنا نطلقوا راسنا يعني تقول شي واحد dépêche-toi. se préparer je me prépare pour sortir انا كنستعد باش نخرج. ولا بريباري بوحدها جو بريبار كيلكو شوز. الا كانت هذاك مو اللي كتعود عليا انا اللي كنبريباري انا اللي كنوجد راسي ولا انا كنوجد شي حاجه. réussir l'opération a réussi العمليه نجحت. courir je dois courir pour ne pas arriver en retard. je dois يجب devoir خصني نجري courir pour ne pas باش ما نوصلش arriver نوصل en retard خصني نجري باش ما نوصلش معطل. je dois courir pour ne pas arriver en retard. grimper تسلق. الشجره ما كنقولوش ليها مونتي يعني كل الباطو ما كنقولوش له مونتي امباركي. كل الجبل ما كنقولوش مونتي. عندنا داكشي اللي كنطلعو على حسب الحاجه اللي كنطلعها كيتبدل لو فيرب فيها. لو بروفيسور اكسبليك لا لوسون. شرح يعني هادي راه باينه اكسبليكي. كتقول شي واحد اشرح لي بزاف زيد شرح لي ما فهمتش كتقول له اكسبليك موا دافونتاج يعني زيد شرح لي. ماشي تقول له شرح لي بوكو اكسبليك موا بوكو دافونتاج. ملي كنقول زعما زيد شرح لي زيد وضح لي يعني اكسبليك موا شرح لي ولا tu peux m'expliquer هاد الحاجه دافونتاج. je t'invite à mon anniversaire. عرضت عليك عيد ميلادي انفيتي. جو تانفيت داك تي كتعود على الشخص اللي انا كنهضر معاه. تاغدي تاخر. جي بيان تاغدي اون شوما تعطلت في الطريق يعني تقول شي واحد انا تعطلت في الطريق. جو ميكسكوز جي بيان تاغدي اون شوما يعني تاخرت في الطريق. هذه تستعملها حتى في القسم عند الاستاذ. فاسيليتي يعني سهله شي حاجه سهله وديفيسيل صعيبه. كتسهل عليك شي حاجه. هنا لارجون فاسيليت لي شوز. الفلوس كتساعدك تسهل عليك الحاجات. attendre j'attends le train كنتظر لو train.
هاد لو فيرب هذا troisième groupe irrégulier. se désister يعني كينسحب ولا كيتنازل. je me désiste à la dernière minute يعني انسحبت ولا تنازلت في الدقيقة الأخرى. s'écrier يعني يصرخ كيغوت. j'ai envie de s'écrier عندي الرغبة j'ai envie عندي واحد الرغبة de s'écrier باش نغوت. دونك دو كيتبع فيرب à l'infinitif ما مصرفش دونك هنا خلينا الفيرب s'écrier كامل ما صرفناش. il s'absente toujours يتغيب s'absenter le verbe qui s'absenter يتغيب. il s'absente هو كيغيب toujours. préparer ma mère prépare le dîner. كانت في الاول عندنا سو بريباري قلت انا جو مو بريبار انا جو مو بريبار بور سورتير. دابا عندنا شي واحد هو كيبريباري شي حاجه اذا ما مير بريبار quelque chose يعني كومبليمون دوبجي ديريكت. لو ديني tomber feuille qui tombe d'un arbre. s'enfuir يعني هرب s'enfuir verbe pronominal. le voleur s'enfuit. وكيبقى لكم الافعال ديال التروازيام جروب ضروري تضبطوا لا كونجوغيزون في الازمنه اللي كنستعملوا بعدا بزاف على الاقل بعدا لو بريزون باسي كومبوزي الفيتور بعدا هاد الازمنه بثلاثه تعرف كل الفيرب ديال التروازيام جروب تضبطهم مزيان. voyager je voudrais voyager en avion. marcher je marchais toute la nuit. réparer هنا ماشي préparer يعني كي بريباري شي حاجه هنا كيوجد هنا كيصلح réparer. le mécanicien répare la voiture كيصلح الطوموبيل. lire je lis le journal chaque jour. pleurer le bébé pleure beaucoup pleure كيبكي بزاف. effacer كيمسح le professeur efface le tableau. supprimer حذف j'ai supprimé mes photos j'ai supprimé مسحت التصاور ديالي. mourir elle est mort donc le verbe qui se conjugue مع l'auxiliaire être. elle est mort en 1980. naître حتى هو مع le verbe مع l'auxiliaire être. je suis né en 2020. aimer أحب j'aime le voyage. annuler j'ai annulé la réservation يعني لغيت ريزيرفاسيون الحاجه اللي كنتي يعني شادتي في اوتيل شي حاجه كتقول انوليت. دونك كاين عندنا بزاف ديال الافعال يعني باش ما نزيدش نكثروا الفيديو راه ديجا طوال يعني واخا ما حاولت ما نهضرش بزاف باش الفيديو ما يطولش. دونك هادو اهم الافعال اللي كتستعملوهم في الحياه اليوميه ومازال كاينين بزاف. دونك مع دابا قربت القرايه ضروري خصكم توليو تعاودوا تضبطوا هادشي وتفيقوا وتوقدوا شويه.